أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم. مبارک ہو کہ دربار رسالت میں عمر آئے دعائے سرور کونین کا بن کر ثمر آئے ابھی تک کفر جل کے نام کی غیبت سے لرزاں ہے وفات روم و فارس کے وہ شاہ بیر و بر آئے وہ جن کے عدل کا ڈنکا بجا ہے ساری دنیا میں وہ مظلوموں کا ان کا حق دلانے سر بسر آئے زمانہ پھر نہ دیکھے گا کبھی ایسا حسی منظر ادھر فاروق لب کھولے ادھر قرآن اتر آئے وہاں سے راستہ تبدیل کر لیتا ہے عرش تاں جہاں پر بھی نظر اس کو عمر کی راہ گزر آئے ابو جہلوں کو بتلا دو نماز اب ہوگی کعبہ میں کہ اب اسلام کے مضبوط ایک دستے نگر آئے نہ مچتی کس لیے دشمن کے صف میں قلب بھی سی ایک جبھی فوج نبی میں ایک پہلوان نہ ڈر آئے تبوک و بدر ہو یا مسجد نبوی یا روزہ ہو جہاں آقا نظر آئے عمر بھی وہاں نظر آئے شب ہجرت رکاوٹ کون برتا ان کے رستے میں اے غفور وہ شیروں جیسا جب لے کر جگر آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.